بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أمانة عبد الله محمد، الشهيرة بأمانة أختين. أنا رئيس تحرير موقع فيشن نيوز الإخباري. أنا اليوم جيت بدعوة في الفعالية أو النشر بتاع دكتورة سكنة، وسعيدة جدا إن أنا أتعرف على الفعاليات بتاعتها ونقول عبر الموقع بتاعنا للجمهور السوداني اللي بيتابعنا عبر موقعنا، سواء كان الجريدة الPDF أو الموقع الإلكتروني عبر الإنترنت. شكرا. كلميني عن أهمية الإعلام. طبعا الإعلام مهم جدا، واحد صناع القرار والرأي على مستوى العالم. أي نعم قد واجه نكسة شوية في السودان بعد الحرب وكذا، وده أثر على الأسلوب بتاعنا كقادة بتاع تقرير رأي عام أو كنوصل المعلومة الصحيحة في ظل عدم وجود أخبار موثقة أو مصادر مطلعة إنك تنقل لها الأخبار اللي بتتراجع في السوشيال ميديا ونطحنها. وده مهم جدا إنك تتعامل مع مواقع إخبارية أو صحف ذات مصداقية عندها مصادر بتقدر توصل لكل جماهير الشعب السوداني، توضح الوضع اللي عايش فيه في السودان وما يحدث حوله في العالم. الإعلام السوداني قال إيه عن استقبال مصر للجاليات السودانية؟ والله الإعلام طبعا ككل السودانيين ممتن جدا للشعب السوداني، حكومة الشعب يعني جمهورية مصر العربية، إن هي من أوائل الدول اللي قدرت تستقبل السودانيين وحضنتهم، وده يعني الطبيعي يعني من مألوف. إحنا شعب بتربطنا وشائج كثيرة جدا، والأهم إنه بيربطنا ميل يعني. شكرا جدا. منورين مصر ومليون مبروك. الله يبارك فيك، تسلم إن شاء الله. شكرا.